عشان هاي بس لما يرجع الفلسطينيين بيفرجينا وجهه. عم بتقولنا اشي كتير حلو عدن. تقولنا حنظلة، احنا بنشوف وجهه لحنظلة. لا هاي حنظلة. ناجي علي في له مقولة إنه هو مش حنظلة مش رح يرجع أو تبان تفاصيل وجهه إلا لما يحس إنه كرامته استردت كعربي كفلسطيني. مش كل الدوسيات موجود فيها، في دوسيات بالمطبعة حبايبي. اليوم جاي في عنا ضيوف بالبستان، شايفينهن؟ حدا بيقدر يقول لي مين هن علماء آثار؟ لا، مين هن؟ بيصوروا أفلام. حلو، أنت هيك بتفكر عماد؟ وليش اختاروا يصوروا ببستاننا؟ عشانه حلو بستاننا. مزبوط. ممكن. ليش كمان يا حنين؟ عشان مشروع ايش هو مشروع مينا؟ عن حنظلة. عن حنظلة. مينا مشان مشروعك هن اجوا؟ لحظة، احنا بدنا نسمع مينا وبالدور. مشان بستاننا حلو، عشان هن عرفوا انه احنا كثير بنهتم بالفنانين الفلسطينيين. ليش احنا بنهتم بالفنانين الفلسطينيين؟ لأنه حنظلة عشان احنا ايش؟ فلسطينيين. عشان احنا فلسطينيين. مزبوط. بس هن فرنسيين. هن فرنسيين. كيف بتحلم ترجع ل احكي ايش مدينة حيفا. عدن تقدري تحكي لنا على الاشي اللي عملتيه؟ هذا لونته كل لونه زهري ورسمت حواليه اشياء. ايش رسمت حواليه عدن؟ شعشبون. سبايدر. وايش كمان؟ ليش رسمتي له شعشبون؟ عشان لما يحط ايده عليه الشعشبون يتشوه. يعني الشعشبون هو حدا منيح ولا حدا مش منيح؟ مش منيح. مش منيح. عم بحاول يضايقه لحنظلة. فقير. أنا حابة أحكي لكم كمان معلومة مهمة أذكركم فيها، إنه كمان ناجي العلي لما تهجر من بلده الشجرة هو وأهله كان هو ولد صغير وما كانش زلمة كبير وطلعه. لا، هو مش بوبو، كان تقريبا عمره تقريبا قدكم. بس هو بصف ثالث الحقيقة. والحقيقة بصف ثالث؟ لا، بدنا نرجع نتأكد من المعلومات، هي مكتوبة عنا هون. ناجل عليه خلاص. I believed in this school and that the education should be different, and I finished the master in alternative education. Okay. So it's very important to me to go out from the normal and to give the children to choose what he want to learn. It's very important to choose and to look what is the interesting for them and not just what the teacher said. And each year you work about Handala, or it's one of the theme each year. As the dinosaur. No, the dinosaur, that if I have a child that choose dinosaur, so I teach him. Okay. But if I don't have, I don't teach him. But Hanzala, if I have and if I don't have, I teach about Hanzala and about the Nakba and about
محمود درويش. اتس ذا ABCD. ايش معلق هون؟ ايش هاد؟ هدول مفاتيح العقدة، بس الحقيقي هو هذا. الحقيقي هو هاد مفتاح العودة؟ او بحنظلة بايش عم بفكر؟ انه فرج انه يرجع على فلسطين. يرجع على فلسطين. هو عم بتطلع قدامه رسمين. حلو. حبيتها انت هاي الرسمة؟ في شيء ثاني. ورجينا اياه الاشي الثاني. ايش هاي الكلمة؟ هاي صورة مش كلمة. لا، الكلمة اللي هنا. هات اشوف، انا مش منتبهة منيح انه في كلمة. US. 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 مكتوب هون US. طبعا. شو US؟ هو سكرين انتم بالسحاب عشان ما يقولوش اني رايحين. ما يقولوش رايحين. حلو. وهذا اشي ببسطه لحنظلة ولا اشي بضايقه؟ ايش بضايقه؟ بضايقه. شكرا خلص، عماد. آخر إشي. هو هذا مقبرة. فكركم مين مدفون بهاي المقبرة؟ مين يزيد؟ يزيد مين فكرك؟ مين دفنه؟ محمود درويش. ممكن محمود درويش. ما محمود درويش مات ايش؟ مزبوط، هو مات. مزبوط. ومحمود درويش من وين هو؟ من فلسطين. من فلسطين. فممكن يكون كل شخص فلسطيني مدفون به. دفنوه لمحمود درويش برام الله. مزبوط، دفنوه برام الله. ايوه عدون. ايش وانا شفت الجنازه اللي دفنوها فيه. شفتها. قدرت على الجنازه؟ شفت لما رحت على متحف محمود درويش برام الله. حلو. حلو. لازم نبقى مرة كمان أكتر نحكي عن درويش. أنا هو دفن حنظلة. محمود درويش دفن حنظلة. حنظلة قلنا هو حقيقي؟ بموت حنظلة؟ لا. ممكن إنه يموت يمينة؟ لا، لأنه حنظلة هو رمز. صح؟ فالرمز هو ما بيموتش، بضله عايش وين؟ بقلبنا وبذاكرتنا وبروحنا. حلو عماد. وبروحنا بضل عايش حنظلة. طب برسميش مهم. هو شوي عم بنقول احنا انه عم نجرب يفك ايديه اوعي وجهه تمه طايله. ما هو طرف كمان مش مو طرف فكرة يعني هو لا هو عم بجرب يدير وجهه هيك يعني عم بجرب. كم اصبع له؟ عادي 5. كثير كبير. مشاوي وهاي. لا المهدي. مهدي؟ عجيب انا اسود. حط 101. ايش بتقول كمان؟ هاي الكتبة كمان هاي. العربي يجحش هون. العربي يجحش. لا نكتبها بحبر عادي. هاي مثل العربي. يا رمادي هو سهل. رمادي موبايل زي الاسود. بس كثير يا اخي كنتوا صغار شو هاد؟ يعني شو اعمل له؟ شو بدك اياه يكون حلاوه ولا؟ ايديه لبرا؟ ايدها اليمين مش مكتف. ورافع ايده عن ايش كمان؟
إذا أنتم انتبهتوا هنا حطينا ورد. الورد هو رمز الحياة. إحنا رمزنا للورد الربيع الفلسطيني، كيف ما بنسمع اليوم الربيع العربي، إحنا بدنا ربيع فلسطيني. حكينا عن حق العودة اللي إحنا بدنا إياه، هذا واقعنا إحنا. شو بدنا إحنا اليوم كعرب داخل؟ هو حق العودة. فحكينا إحنا شددنا أكثر على حق العودة ومنه انطلقنا للربيع الفلسطيني. بس وعن الشعلة هو الانتصار. كتبنا أسامينا. لا ايش واحد ذكر واحد؟ حق العودة. ايوه. غيرناها أنا بدي أسأل شوي على تطوركم، يعني يا ريت تحكوا شوي هيك كيف بتشوفوا تجربتكم أنتم في المشروع أنا من هذه المدينة، شو بتعملوا؟ كنت بدي أحكي إنه شو التطوع السؤالي. أنا كنت قبل التطوع بنت إسرائيلية، يعني أركان أخذتني على الناصر، بحكي لها طب وين رايحين؟ بتحكي لي رايحين على محل، تيجي بحكي لها طيب يلا. قلت ليش أقول لك مفاجأة. المهم وين رحنا على مهرجان لمناهضة الخدمة المدنية اللي أنا كنت فيه لابسة سوارة إسرائيل إسرائيل حزكاها، وكان في كم تقريبا 1000 واحد. بحكي لها هذول كلياتهم هسه بدهم يقتلوني إذا انتبهوا للسوارة اللي بيدي. أنا كنت عن جد متضايقة إنه هي بتعرف إنه أنا إسرائيل، ليش هنا جابتني؟ ليش هنا جابتني؟ ليش يعني فوتتني بهاي المواضيع اللي كان فيها درس لبنان. من يعني انا كنت عن جد زعلانه ليش هي اخذتني على هذا وحطتني بموقف بايخ، لان انا اسرائيليه فليش وهي عارفه ان انا مش رح اغير رايي، فليش فوتتني بهاي المواضيع. واو. فبعدها هيك رنت علي اركان تحكي لي في شيء اسمه في تطوع بالناصري وشغلات كذا كذا كذا، اسجلك؟ احكي لها يلا بنجرب سجلي. يعني يوم اجيت عملت المقابله ونفس الشيء كنت لابسه السواره، بعرفش اذا نادر انتبهت، فانت وسمر كنتوا تحكوا فانا شوي هيك قمت وحياة الله هيك قمتها شوي كونتينيو. كانت الشنطه السوداء بحضني اذا متذكره. فمن بعد هيك لحديت يعني قعدت فتره السواره بالشنطه واتذكر يعني كيف انا قعدت وهي يعني بعدها بايدي، كيف نسيت حالي. فمن بعد هيك انقبلت وطولت وترددوا لنا جواب. فيوم سمر اتصلت علي بتحكي لي سوسن بتحكي معك يا سمر بمركز الطفوله، فيوم حكيت لي انه انت معنا بالتطوع. انا ضحكت، بتحكي لي ليش ضحكتي؟ بقول لها لانه ما فكرتش انكم تاخذوني لانكم طولتوا علي. فكان شانس حلو يعني من يومها هن اشتغلوا علينا واشتغلوا على القضيه الفلسطينيه واشتغلوا انه جذورنا فلسطينيه وكيف، ومش بس يعني حكي مجرد حكي، كان الاشي برضه فعل. فكان الاشي كتير حلو. شكرا لكم غيرتوني بالسويتش. So in one point, I have the feeling that politically you made the right decision, okay, to meet all these people, that they are not famous, that they have something to say, that they can show their daily struggle. They put some effort to be part, to be involved, but it's not a fantasy for them. It's their life. It's their real life. You are going to go back and you are going to start working again. So what will happen next?